السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول أغلب الأطباء النفسيين أن المرضى النفسيين لا يمكن أن يوضعوا في أماكن تحكم، ولا يمكن أن يتحكموا في أفعالهم وانفعالاتهم. ما بكم إذا كان هؤلاء المرضى النفسيين على رأس الدولة؟ انظروا ماذا قد يحدث وإلى أين ستصل تلك الدولة. قد يتعجب البعض ويقول يستحيل أن يصبح مريضا نفسيا يوما ما رئيسا للدولة. لا، التاريخ يصف لنا بعض هؤلاء المرضى النفسيين الذين وصلوا إلى رأس الدولة يوما ما. شخصية اليوم لا يمكن أن يذكر التاريخ ولا يذكر هو فيه. لا يمكن أن نذكر ظلمة التاريخ أو أي طاغية ولا يذكر هو فيه. لا يمكن أن نذكر أشرار التاريخ من سفاحين وطغاة وظلمة وقتلة وقراصنة ولا يذكر هو فيه. سنتحدث اليوم عن شخصية طاغية ظالمة قتلت الملايين، وحينها سننظر كيف أن بعض ظلمة العرب وبعض من نطلق عليهم لفظ الطاغية ليسوا سوى فرد اجتمعت فيه كل الصفات السيئة التي نذكرها في تجارب التاريخ. حديثنا اليوم عن الدكتاتور الأحمر، عن الرفيق القاتل، عن الرجل الحديدي. حديثنا اليوم عن جوزيف ستالين. بسم الله الرحمن الرحيم. جوزيف ستالين أو ديغو غاشفيلي ولد عام 1879 لأب إسكافي من إسكافات الكنيسة وأم فلاحة. يقال أن أبوه كان سكيرا، ويقال أنه توفى وعمر ستالين 11 عام. قاس الويلات من أجل أن يصل إلى طريقه ومن أجل أسرته. يقال عنه كان مريضا نفسيا، كان يشعر بالدونية، كان يشعر بالقوة المفرطة أن لا أحد سواه على وجه الأرض. تولى بعد الثورة البلشيفية أهم 3 محطات في حياته. كان في المفوضية للفلاحين والعمال، وكان في المكتب السياسي للحزب. يقال أنه وضع يده على كل الحزب واستطاع السيطرة على كل الحزب. بعد وفاة لينين عام 1924 استطاع السيطرة على الحزب، استطاع الوصول إلى الحكم. يقال عنه كان داهية، كان ذكيا جدا، ولكنه أول ما وصل إلى الحكم بدأ كما كل الطغاة في التصفية لمعارضيه. أي أحد يعارض ستالين يقتل، ولكنه سريعا ما انتقل من تصفية معارضيه ومعارضة الفكر البلشيفي إلى تصفية أصدقائه فردا فردا وخصومه وكل من يظن أنه يوما ما سيكون مكان ستالين. يقول المؤرخون وهذا عايشه الكثيرين أنه وصل إلى أن وضع فكر سماه ستالينية. يقال أن كل من كان يرفض هذا الفكر يعدم فورا. أصبح دينا للحزب، ومنه انتقل إلى دينا لكل الاتحاد السوفيتي. ضرب على الاتحاد السوفيتي ما سمي أو ما سماه أغلب المؤرخين بالستار الحديدي الذي لم ينفك
عن الاتحاد السوفيتي إلا عند سقوط الاتحاد. كل طاغية يظن نفسه أنه ليس كستالين هو ستالين، ولكنه متخفي وراء أسماء أخرى. يقال أن هذا الستار الحديدي لم ينفك عن الاتحاد السوفيتي إلا حين سقوط الاتحاد السوفيتي نفسه عام 1991. هنا أيضا في بلادنا العربية نرى كل دولة تخرج بمجموعة قوانين جديدة تمكن لها أن تكون هي الإله وزعيمها هو الأحق بالسجود إليه. هكذا أيضا كان ستالين، وكانت الثورة البلشيفية التي خرجت إلينا ليقولوا أن الشيوعية هي الأصل وهي الإمكانية لبناء حضارة ودولة. اذكروا حضارة الاتحاد السوفيتي وتاريخه، ستعلمون جيدا حقيقة الشيوعية. أغلب المؤرخين حتى الشيوعيين نفسهم يذكرون عن ستالين اسم الشيوعي القاتل. وأحد المؤرخين كتب أنه يسمى الشيوعية القاتلة. فهي الشيوعية هكذا، وليست كما يظنون أو كما يرمى إليكم من أنصار الشيوعية في وطننا العربي. هم كذابون جاهلون لا يعلمون شيئا حقيقيا عن الشيوعية. نعود إلى جوزيف ستالين الذي أنشأ أكبر جهاز مخابراتي في هذا الوقت NKVD. يقال أن كان في أكثر من 2 مليون عامل مخابراتي في ذلك الوقت. أصبح الشعب كله يتجسس على الشعب كله. كان زعيم هذا أو هذه المؤسسة المخابراتية ياجودا، يقال عنه كان قاتلا شرسا قتل الملايين. يقال عن هذا الجهاز أيضا أنه كان لديه بعض القوانين، مثل أنه من حقه تصفية الناس جسديا في أي مكان وفي أي وقت. نرى نحن هذا في وطننا العربي، يصفون الأشخاص بعدما يقبضون عليهم. نرى هذا في وطننا العربي، يدخلون الشقق والغرف لقتل الناس فيها أو سجنهم أو سحلهم. نرى هذا فعلا. يقال أنه كان يذهب هذا الجهاز إلى المزارع وإلى المصانع. لماذا يذهبون؟ للتجسس ولسجن المئات بل الآلاف. يقال أنهم فعلوا معسكرات للحبس والقتل. يقال أن مدن كاملة كانت تسجن في تلك المعسكرات، بل أن بعض المؤرخين يؤكدون أن مدن كاملة كانت عبارة عن معسكرات للحبس والقتل. وصل الاتحاد السوفيتي إلى الفقر في عصر الشيوعية التي من أحد مبادئها المساواة الاجتماعية. يقال ما كان سوى طبقتين، طبقة البلشفية الحاكمة وطبقة الفلاحين الذين لا يجدون الطعام بل يقتلون كل يوم ويسجنون. هكذا أيضا نحن في وطننا العربي طبقتين، طبقة الحكام أصحاب السلاح والقوة، وطبقة الشعب الذين يقتلون كل يوم في الشوارع. يقال أن ياجودا مات في عصر ستالين، وكان ستالين حيا، وجاء من بعده شخص آخر هو بيريا، وفي بعض النطق تنطق بيربا، ولكن الأصح هي بيريا. يقال أنه كان ليس أقل شراسة من الآخر ياجودا. يقول أنه قتل الملايين أيضا، بل أنه كان يقتل أي أحد بتهم غريبة زعزعت أمن الثورة البلشفية، محاولة
ضد السلطة، حتى تلك المحاولات لا تذكر، يسحب ويعدم فورا أو يسجن فورا أو ينفى. قتل الملايين في عصر ستالين، وكم من ستالين في وطننا العربي. نهاب حتى ونخشى أن نقول كلمة الحق في وجهه. يخرج علينا ستالين كل ليلة ليهاجم معتقداتنا وأفكارنا، يظن أنه على الحق ويتبعه بعض المغيبين المنتفعين من ورائه، ولكنه سيكسر كما كسر روبسبير وكما كسر آلاف الطغاة غيره. ها هو ستالين الرجل الحديدي الذي ظن أنه لن يهلك. ماذا كانت نهايته في التاريخ؟ ذكروني لعلي نسيت. هل هو حي حتى الآن؟ يقول أنه عندما استطاع الانفراد بالحكم عام 1930 حول الاتحاد السوفيتي إلى مجازر، إلى ساحات حرب وقتال. هو قاتل بكل شيء، ولكنه لم يقتل معارضيه فقط. يقال أنه قتل كل اللجنة المركزية البلشفية. هكذا كل الطغاة تعلموها. الطاغية يقتل أعدائه ويتخلص منهم، ثم يقتل خصومه ويتخلص منهم، ثم ينتقل إلى مؤيديه يتخلص منهم ومساعديه، وهي درجة أعلى من درجة المؤيد، درجة من ساعده في قتال كل من سبق وقتلهم سيقتل وسيرفع على أعواد المشانق. يقال عن ستالين أن حتى صديق عمره ترونسكي أو تروتسكي كما تقرأ في بعض أو في بعض يقرأها البعض هكذا يعني، يقال أنه حتى هذا وزير داخليته نفي إلى المكسيك، ثم بعد ذلك قتل بيد ستالين نفسه. كان في المنفى 1936 ثم قتل عام 1940. يقال لم يبقى من الحزب كله غير ستالين ووزير خارجيته مالتوف. هكذا هم كل الطغاة. لمن يظن أنه إذا ساند الطاغية سيبقى، لن يبقى. إن الطاغية سينتقل عليه، لأن أصبح ما يحركه هو مرضه النفسي. هو ظن بأنه هو الإله يقتل من يشاء ويعطي الحياة لمن يشاء. سنرى هذا في حياة ستالين جلية واضحة. ولكن من يفهم التاريخ؟ من يعرف حقيقة التاريخ؟ لماذا نذكر تلك التجارب؟ تلك التجارب عاشها التاريخ ونعيشها اليوم مجتمعة كلها في شخص أو شخصين بالكثير. النظام الذي يحكم عالمنا العربي الآن تعلم جيدا من ستالين ومن روبسبير ومن غيرهم ومن الحجاج، كل من ذكرناهم وسنذكرهم في الحلقات القادمة، هتلر، نيرون، غيرهم. تعلم النظام العالمي للحكم جيدا كيف يهلك شعبه. إننا سننتقل من ستالين الذي قتل معارضيه ومؤيديه إلى ستالين الذي هدم الاتحاد السوفيتي وقاتل الاتحاد السوفيتي، وهو يظن أنه يبني الاتحاد السوفيتي، وظن أنه يقدم الجديد للاتحاد السوفيتي. يقال عن ستالين في الروايات التاريخية أنه بعد الحرب العالمية الثانية أو أثناء الحرب العالمية الثانية نقل 1,000,000 أو 1,500,000 المليون كما في بعض الروايات إلى سيبيريا. يقال أنه أراد في هذا النقل، أو كما قال، أن هؤلاء ساعدوا النازية، ولكن الحقيقة تؤكد أن ستالين كباقي الطغاة أرادوا التطهير العرقي. هكذا هم كل الطغاة، يقتلون
ويشردون بدون أي رحمة أو شفقة. يقال أنه قتل أكثر من 25,700 من المثقفين البولنديين. أينما وجدت الثقافة لن تجد طاغية، لن تجد ديكتاتور. لذلك أول ما يحاربه الديكتاتور وأول ما يؤرق الطغاة هم المثقفون. لذلك يا أيها الشعب اعلموا أن الأمة الجاهلة هي التي يحكمها الديكتاتور والطغاة، ويحولوها من أمة جاهلة إلى أمة جاهلية يصبح فيها الجهل أساس. أما في الأمم المتقدمة فيصبح التعليم هو الأساس والثقافة هي الأساس. يقال أنه قتل في عصره أكثر من 20 مليون في المجاعات. سنة 1989 وحين تم اكتشاف بعض المقابر الجماعية التي قتل فيها الآلاف، يقال أنه وجد أكثر من 20,000 في تلك المقبرة التي وجدت عام 1989. يقال أيضا عن ستالين أنه وقع اتفاقية مع هتلر أثناء الحرب العالمية الثانية بعدم الحرب بينهما. نقدها هتلر الطاغية الآخر، ويقال أنه دخل وانتصر في عدة معارك ضد الاتحاد السوفيتي، ولكن يقال عن هتلر أنه ما دخل مدينة إلا وقتل كل من فيها، أهلكها كلها. هتلر يعتبر هلاك هذا العصر. يقال أن قتل عصر ستالين فقط أكثر من 50 مليون مواطن. 50 مليون مواطن، نعم. هكذا هم الطغاة، أنه لم يشعر بالرحمة حتى لشعبه. 50 مليون مواطن. أنتج ستالين وحكمه الفقر للاتحاد السوفيتي والظلم للاتحاد السوفيتي والقتل أيضا للاتحاد السوفيتي. هكذا هو عصر الطغاة الحقيقي. 50 مليون ضحية. يقال أنه في مذبحة للمساجين سميت بمذبحة المساجين قتل من 30 ل 40 ألف مواطن. كيف يقتل هذا العدد الضخم ولم يحاسب، ولكنه الآن يوجد في محكمة لا تظلم أبدا، سيحاسب عن كل فرد قد قتل. في عام 1953 وحين كان في مأدبة الطعام مع بعض شركائه في الحكم، أصيب جوزيف ستالين بصدمة قلبية أو أزمة قلبية وتوفى على إثرها. هذا المريض النفسي الذي حكم الاتحاد السوفيتي، الذي كان يؤثر على العالم كله، أثبت أن المرض النفسي الذي يصيب الطغاة والظلمة جميعهم سيؤدي بوطنهم إلى الانتحار في يوم ما. هكذا هو جوزيف ستالين الذي حتى زوجاته لم تمر من تحت يده. زوجته الثانية انتحرت من أفعاله، كان نذيرا للنساء. وهكذا هم الطغاة العرب أيضا حينما يريدون أن يمثلهم البعض في سفريتهم الدبلوماسية يخرجون بالفنانات والفنانين، خاصة الفنانات الذي يعرف عنهم سوء سلوكهم وأخلاقهم. اعلموا أن ستالين هذا القاتل لم يبني دولة كما ظن أنه يفعل، وإنما هو هدم دولة وقتل شعب ودمر اقتصاد وأدى إلى وفاة الاتحاد السوفيتي كله عام 1901. الأصعب أثرا من الطاغية هو مؤيد الطاغية ومساعده، وهو أيضا الذي يستحق الشفقة أكثر من الطاغية. فكيف لمن علم الطاغية يوما
كيف يرمي بالرصاص أن يرمى به غدا من نفس الطاغية. هذا ما يؤكده لنا التاريخ في تجارب التاريخ. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.